للجنوب. هيدي اخرتك يا ابو عزيز، انت يلي بكلمه وحده كنت تسكر الحي كله، اجي وقف كل نهار على السفارة الفرنسويه كرمال اخذ فيزا، وكرمال شو؟ كرمال الايرو. ولك فيهم الواحد يقول للثاني. ايوه bonjour. Bonjour. كيف بدنا نفهموا هذا بدنا فيزا؟ ليلي ليلي le livre dans le lit. Quoi? ليلي ليلي جربتك شو هذا؟ طيب chien هاو هاو mange le loup. Quoi? Quoi quoi ولك loup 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 ليلى والديب loup quoi quoi. شو عم بحكي مع بطة أنا؟ شو quoi خيي؟ بدها فيزا. Pour le visa. يا ليه؟ Je veux tes papiers et tes feuilles. بيقولوا لي ليش بدي اروح على فرنسا؟ لو انتم بتحترموا العالم، شايفني واقف تحت الشمس بدي اوقف بالفاي، معلش بوقف هون، بس بدها وقت لفوت يعني؟ Monsieur, tu comprends pas. بدي اشوف اوراقك. وراقي؟ بدي اشوف اوراقي؟ لك ما فهمت على السفارة، شو بدك اشلح نص الطريق؟ اوراقي له هيدا كله بدنا نعمله لناخذ فيزا على فرنسا؟ Monsieur, s'il te plaît, je veux tes papiers sans bêtises. بطيخ bêtises مين ولا؟ لا bêtises مين؟ لك بعد ما لا حبيبي قتلونا، ولا بعد ما طلعنا على السفارة بلشتوا تبهدلونا. انت شو شو؟ Bonjour، شو بك ابو عزيز؟ يا عمي ليه طلع صوتك؟ تعي شوفي شو انت عم تشتغلي هون بالسفارة؟ دخيل اجريك فاهميننا يا ده ساعة انا عم بحكي معه بدي فوت لجوا، هو شو بيقول لي؟ ساعة بطيز، ساعة بدي اشوف اوراقي، لك على شو بدي اشوف اوراقي؟ مش عامل épilation، مش عامل épilation. ابو عزيز مش هيك، انت بس قل انا بشرح له شو بدك. قولي له بدنا فيزا، جاي بدي اخذ فيزا على فرنسا. قولي له يا عمي هذا ابو عزيز شك شباب الضيعة سابقا وبطل متقاعد. انا قولي له حاضر كل الحرب اللبنانية بس ما اشتركت فيها. إيه؟ كل الوقت قاعد بالملجأ. OK ابو عزيز، OK. ابو عزيز il a passé sa vie dans des abris. شو خلص انا هلا؟ شو بدهم؟ عزيز بس وطي صوتك. لا اذا بفوتني عزيز مش des abris يعني بالملجأ، مش انت بدك بالملجأ؟ بالملجأ. Abris يعني ملجأ؟ ايه. اوف شو هاللغة هذه يعني ملجأ؟ ايه. اوف يعني هلا بالحرب كلنا كنا نقعد ايه شو بدك وين كنا نقعد هلا ابو عزيز؟ قل لي انت شو بدك، انا الوحيدة هون رح ساعدك ورح فوتك. قولي له بدنا فيزا على فرنسا وبس. هي ايه. بس بدك فيزا يعني؟ بس بدنا فيزا، ايه ما بدنا غير فيزا، فيزا بدنا فيزا. Ah oui, oui, oui. فيزا. Monsieur, écoute. نعم. Si tu veux rester ici, assieds-toi ailleurs. OK. ايه انا هي؟ لا هي انت واحد مثلك كيف عم تسمعي له؟ عم يتبهدل ببلدنا، عم يقول لي يا واحد مثلك شو اسمه؟ بدي اتشك عليه هذا، شو هي هيك ببهدلوا العالم؟ Qu'est-ce qu'il a؟ Il a demandé ton nom. Je m'appelle Dominique. اسمه دومينيك؟ Oui, دومينيك. ايوه ليك دومينيك، قولي له. ايه. قولي له لدومينيك، إيه بدي اختي اللي حطه هون اذا بعد بيحكيني كلمة غلط. كيف Vas-y, vas-y, vas-y. عم بتكش دبان انت، شو vas-y ما vas-y، بتعرف شو حطها هيك؟ ابو عزيز. نعم. اسمع مني ومن هالدقن، فيزا ما حيعطوك، فل احسن ما يبهدلوك يضربوك، وانا انت منك حمل هالمشكل كله. شو عم تحكي؟ ايه؟ أما نحن اللبنانيين شايفين حالنا نتبهدل البهدله. ايه؟ انا لبناني شايف حالي، نحن كنا اذا رحنا على بلاد العالم يفتحوا لنا، ولك الطيارات تفتح قدامنا، ولك البلاد تفتح قدامنا، هلا صرنا بدنا نوقف نتبهدل على باب السفارات ليعطونا فيزا. اذا اخذناها ابو كرمال مين؟ كرمال دومينيك؟ لا حبيبتي، لك اسالي لي اياه، ده بيعرف امين معلوف؟ ليه بده يعرفه؟ اسالي لي اياه، بيعرف جابرييل ياريس؟ اكيد لا. اسالي لي اياه، بيعرف كارلوس غصن؟ لك لا. اسالي لي اياه، بيعرف سعيد عقل؟ بيعرف جبران خليل جبران؟ ولا بيعرف ما بيعرف حدا. هلا انا كرمال دومينيك تفلي، بس هلا كرمال دومينيك بده يقول لي اي يعني اطلع من هون هيك. لا حبيبتي، لا حبيبي، انت يا دومينيك. Oui. انت بفرنسا شايفه tour Eiffel؟ Tour Eiffel؟ ها؟ Bien sûr. واه رجع البطة. تعال لهيك، شو يعني فرنسي؟ لك ابو عزيز شو عم تسألني انت؟ عيب. عيب. طب ب tour Eiffel ما في tour Eiffel. Oui. ايه تحشوا. Ah ouais, merci. Vas-y.